شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير. رجعنا لكم مقطع جديد يسعدنا طيور. شنو رايكم بيهن؟ لا هذني عندنا. شنو رايكم بيهن؟ هذا عندنا غرابلي، هاي طير تار هندي. عندنا هاي فارغ مال غرابليات، هذا الزوج غرابليات. هذا عندنا برج، عندنا هذا تار يموت، هذا حلو، هذا عنبري، هاي عندنا هذا عسل يموت باصفر. ايش طيور عندنا؟ هذا احلى طيور، هذا عنبرة. هسه عندنا هذا احلى طير، عندنا احلى طيور. لا هذا احسن طير.